Mes chéries، مرحبا بكم على chaîne YouTube متاعي. اليوم جبت لكم recette بنينه ياسر و surtout توا وقتها، اللي هي شربة لسان عصفور باش نعملها بالعلوش. نودكم ولا نشهيكم، راهي سهلة على الاخر و surtout le résultat est là، ياسر بنينه، كي تجربوها تشوفوا. شقان الفطر راهو متاع اليوم spécial شويه. باش نهز شربه متاعي، باش نحط قفيفتي وباش نمشي نشق فاطري بحذا صاحبتي، تنقول لكم عليهم شكون من بعد. نحضر فيها الفيديو هدية. تفكرت كيفاش انا كي كنت صغيرة كانت ماما ديما هكا نمشيو لدار ماميتي، امي كانت spécialité نتاعها سلطة مشويه. منعرفش كان انتم كي كنتوا صغار ولا كان ça vous rappelle des souvenirs، ولا تمشيو تتلموا هكا مع العائلة ولا حبيب، تمشيو كل واحد يحضر حويجه ويتلموا الناس كلها كيكا، ديما نقصوا على بعضنا. حسيلو انا عجبتني على الاخر الفيديو نتاع اليوم. هذيك قفيفتي، وبالطبيعه لازم نحضروا قفيفة لسيره، مالا بنتي لازمها قفيفة نتاعها. donc هوني في القفه نتاع سيره حطيت الخبيزات، خبيزات نخلي لكم الوصفة نتاعهم كان تحبوا في صندوق الوصف، وهزيت شوية معدنوس وشوية قارص للي يحب يحطهم في الشربه نتاعو، وهزيت سلطة اللي هما في بالهمش بها راهو البنات، اللي انا هزيت سلطة هكا حبيت نزيدها في اخر وقت. voilà، donc نهزو قفيفاتنا انا وبنتي باش نمشيو نطلو على البنات. Alors اول وحده هي سويت سندس، قناة سويت سندس عملت لنا حاجة بنينه ياسر، و surtout ريتو ال pâte feuilletée عملتها من غير الزبدة نتاع التوريق. هذيك حاجة هايلة ياسر، اللي انا ديما ديما نقول ما عنديش الزبدة نتاع ال pâte feuilletée، يبقى هاي عملت لنا هي ال recette. نخلي لكم ال lien نتاع ال chaîne YouTube نتاعها، ما شاء الله عندها خدمة ياسر تهبل، اغزروا لها، يلزمكم تمشيو تطلعوا عليها. تنخلي لكم رابط نتاع قناتها في صندوق الوصف. صديقتي الثانية هي أسماء أسومة. صديقتي أسماء عملت لنا زنس عين سبانيورية وعملتها بال pâte feuilletée. عين سبانيورية عمرها ما جات لبالي، أما عجبتني على الآخر l'idée نتاعها، نتصورها تجي بنينة ياسر. نخلي لكم زيد الرابط نتاع قناة أسماء في صندوق الوصف، هكاكا تمشيو تطلعوا عليها وتشجعوها وتقولوا لها شنو رايكم في العين السبانيورية ذي. وديوا الدنيا صديقتي عملت لنا زنس درعية، اغزر لها درعية لوكس هذيا، راهي عندها خدمة كديوة، عندها خدمة مش normale. تنخلي لكم زاد ال lien تاع قناة ديوا سويت ناس، تمشيو تطلعوا عليها، راهي عندها زنس بنة مش normale الطفلة هذيك. شوفوا ما شابه الخدمة، pro pro يا ديوا pro. وبطبيعة احنا باش نسهروا وباش نكملوا سهرية للصباح. Cuisine ليان جابت لنا ال recette نتاع السحور، عملت لنا زنس مسفوف royal، اغزروا ما شبوا، وسفوف بالفاكهة وبالزبيب وبالشامية اللي يقلك، وتفرجوا ما شاء الله présentation ياسر مزيانة. زيد هاكا عنا من كل لون يا كريمة. توا باش نتعداو لل recette نتاعنا باش نوريكم كيفاش طيبت شوربة لسان عصفور. سهلة ياسر راهي، ما فيهاش، ما تستحقش معناتها لا beaucoup d'ingrédients لا برشا تكسير راس، راهي سهلة على الاخر. donc اول حاجة هوني خديت البصله نتاعي وقصيتها جيده، حبيت نوريكم كيفاش نقصها. انا نحب البصل هذيا الاحمر، يظهر لي يعطي مطعم بنين ياسر، اما راهو تنجموا تستعملوا اي نوع بصل عندكم. donc تاخذوا نص بصله وتقصوها. انا قصيت بصله كاملة، اما راني ما استعملتهاش الكل، خاطر استعملت شطرها وشطر الاخر استعملته في حاجة اخرى. وهوني جبت كلافز، donc الكلافز يزيد راهو لازم في الشوربه، يعني يزيد ياسر بنه. donc من الاول قصيتو كال partie اللوتانيه نتاعو وهزيت غسلته مليح مليح، ثبتو فيه مليح مليح، راهو باش نخليه حتى مك الورق نتاعو باش نخليهم، راهو باش نخليه كيما هو هكاك الكلافز، حتى كان ما تحبوهش معناتها مطعمه ما تاكلوهش ما يسالش، احنا باش نحطوه هكا خشين ومن بعد نحيوه بالنسبة للناس اللي ما تحبوش، ونخليوه للناس اللي تحبوا كيكا كيما نتوما تحبوا. donc نجي هوني في الطنجره نتاعي، ديما سخنوا الطنجره قبل ما تصبوا الزيت ولا تصبوا اي حاجة، سخنوها باش ما يتحرق لكمش الزيت. ونجي نحط الزيت نتاعي، بالطبيعة les ingrédients الكل تلقاهم في صندوق الوصف تحت الفيديو باللغة العربية وباللغه الفرنسية. ريتو هكا الزيت يغم القاع الكل وهذاك، دوبا يبدا يسخن الزيت نتاعي نجي نحط البصل. كيما قلت لكم انا قصيت بصله كاملة، استعملت juste شطرها يعني، وخليت البقية باش نستعملها في حاجة اخرى. حطيت البصل نتاعي على نار متوسطه ولا اقل شوية من متوسطه، نقليه شوية اكل البصل نتاعنا لين هكا نحسوه يبدا يتبدل لونه ويذبل شوية. باهي، هوني بدا هكا يتبدل لونه شويه، باش نجي نحط الطماطم نتاعي. اغزروا الطماطم، قست لكم معناتها بالمغرفه وممسوحه باش ما تجيش هكا مكومه ياسر، وكل واحد كيفاش تجي. donc انا عطيتكم donc هكا مغرفه ممسوحه وحطيت الطماطم نتاعي وخلطتها شوية باش نخليوها تتقلى مليح. هوني كان تحسوها الطماطم هكا ياسر concentrée، تنجموا تحلوها من الاول في شوية ماء قبل ما تحطوها في الزيت، والا بعد ما تحطوها في الزيت تحطوا عليها شوية ماء vraiment نكته، juste هكا باش تحلها شويه، باش تخليها تتقلى في عقلها مليح. بما دام الطماطم قاعدة تتقلى، حبيت نوريكم اللحم. اللحم ماذا بيكم ما تاخذوش طروف كبار ياسر. اللحم متاع الشوربة ماذا به يكون فيه شوية عظم، خاطر العظم يعطي البنه متاع ال recette. donc ما تاخذوش كان هبره كهو، خذوا ميسالش هكا شوية عظم حطوه، يعطي مطعم بنين ياسر. نجي نطلع الكسرونه نتاعي، نعمل طلع على كل بصل، نلقاه هكا امور واضحه، الطماطم بدات تتقلى شويه، نزيد الهريسه نتاعي. الهريسه راهي حسب ذوقكم وحسب العائلة نتاعكم، معناتها انتم تحبوا الحار ولا لا. ونحط شوية كركم، شوية بابريكا، شوية فلفل أكحل، شوية ملح. هذوكم نخليه لكم زاده في صندوق الوصف قداش انا حطيت، وانتم راهو الملح surtout حسب الذوق نتاعكم، هاكا انتم تعرفوا رواحكم. نعملوا له تحريكه باش يدخل هكا الفيح الكل مع بعضه، ونزيدوا اللحم نتاعنا، نكملوا نخلطوه ونقليوه قبل ما نجيبوا الماء. باهي، هوني اللحم حسيتو هكا تقلى مليح، اغزروا له كيفاش ندوروه من الشيرتين، نقليوها من الشيرتين يعني باش نبداو متاكدين اللي هو تقلى مليح. ديما عسوا عليها، رد بالكم من الطنجره لا تشدلكم، ما تحطوهاش على نار قويه. وتوا باش نجيب اكا الكلافس نتاعي، اغزروا كيفاش juste نعوجها هكايا ونحطها. donc حطيت يمكن قد يمكن 4 ولا 5 من 10، نكتب لكم في صندوق الوصف بالضبط قداش، نسيت في مخي توا مانيش متفكرة. حطيتهم الكل بالورقة نتاعهم هكاكا باش يعطيونا بنة ياسر، راهم بعد يذوبوهم. ومن بعد جيت حطيت الماء. الماء راهو يلزمكم تحطوا بزيد شوية ماء، على خاطر اللحم العلوش يحب باش يطيب، واحنا نحبوه يبدا هابط زبده. donc انتوما غموا مليح بالماء، ومن بعد ديما تطلوا عليه، كان ظهر لكم ناقص شوية ماء زيدوا ماء لين اللحيمه تطيب مليح. voilà، donc عملت لهم تحريكه باش حركت هكا الطماطم، حليتها شوية في الماء وغطيت عليها وخليتها تطيب. وقت قديش تطيب حسب اللحم نتاعكم، حسب الكبر نتاعو، حسب معناتها ça dépend من اللحم نتاعكم. انا يمكن قعدت لي ساعة ونص ولا ساعتين من زمان. نجيو نطلوا على اللحم نتاعنا، احنا ما نفهموا اللي هي الصوص امورها واضحة لما اللحم كي نجيو نطلوا عليه نلقاوه هابط زبده، وقتها نتعداو l'étape اللي بعدها. نجموا بالطبيعة تحضروا هذا الكل في الصباح معناها، وقبل شقان الفطر juste ترميو الشوربه. انا هذاك اش نعمل، راني ديما نطيب الصوص نتاعها نتاع الشوربة من الاول، ومن بعد في الاخر نرمي الشوربه. voilà، donc هنايا كي حسيتو طاب لي اللحم وامور واضحه، نجي نرمي كعبه الفلفل. كعبه الفلفل راهي بنينه ياسر، و surtout ما راهي تبدل المطعم الكل كالفلفله هذيك، معناتها ما تزابيوهاش الفلفله، يلزمكم تحطوها. voilà، هنايا ça y est الريحه ما نحكي لكمش على البنه، ça y est الريحة متاع الشوربة خرجت. نجي نحط الكلافس على جنب، اللي يحب يخليهم نحيوهم على جنب juste le temps طيبوا الشوربة ومن بعد رجعوهم، اللي ما يحبهمش هكا نحيهم من هنا وما عادش تستعملهم. voilà، donc حطيت الكلافز نتاعي على جنب، انا نحبهم donc باش نرجعهم من بعد. وجبت هنايا كاس تاي ناقص شوية هكا دوب الليش من الشوربه، شوربة لسان عصفور نتاعنا العاديه، وحطيتها باش تطيب. كي دوبا نحطوا الشوربة نردوا بالنا للشوربه تهبط اللوطه وتشد شوية في القاع. donc بالمغرفه لوح هكا اعملوا لها تحريكه، وماذا بيكم بالطبيعة كي تصبوا الشوربة يبدا يغلي الصوص، معناتها كان طيبتوها الصباح الصوص وباش تعملوها juste قبل شقان الفطر، غليوا الصوص مليح ومن بعد زيدوا الشوربه. donc نعملوا لها هكا تحريكه مليح، نتاكدوا منها اللي هي ما فما حتى شيء شادد، مازلنا عيننا عليها هكا même pas quelques minutes ونعاودوا نحركوا عليها مرة اخرى. voilà، هوني الشوربة حضرت، شوفوا ما شبها، ça y est كل شيء طاب. نودكم ولا نشهيكم، نعملوا طلة كالعادة على القاع، نثبتوا ما فماش حتى شيء شادد، هذيك مهمة جدا راهي، خاطر ساعات يهبطوا كعبات الشوربة يهبطوا في القاع يشدوا. Voilà, donc ال recette نتاع اليوم وفات. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله تكونوا عملتوا معنا جو. ما تنساوش تمشوا تطلعوا على البنات وتشوفوا les recettes نتاعهم، تشجعوهم وتشجعوني ب les commentaires نتاعكم. كان عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليوا لي thumbs up. كانكم اول مره تفرجوا فيا de vous abonner à la chaîne، ونشوفكم في الفيديو الجايه.